أهلا بيكم في الدرس رقم 84 من الدروس التعليمية المنوعة في مهارات الحاسب الآلي مدرسة دكتور هاني عبد الوهاب تعلم لتكون الأفضل. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن درس كيفية عمل تأثير سقوط المطر. طبعا لو انت عندك صورة والصورة ديت عايز تضيف عليها التأثير، احنا هنعلمك ازاي بخطوات ثابتة او خطوات ممكن ان انت تغيرها على حسب احتياجك لإنشاء تأثير سقوط المطر. هفتح الفوتوشوب. بعد ما فتحت برنامج الفوتوشوب هروح على قائمة فايل، هروح افتح الصورة اللي انا هبتدي اشتغل عليها. انا طبعا اخترت الصورة ديت لاكتر من سبب. السبب الاولاني طبعا الصورة زي ما انت شايفها كده الصورة فاتحة، انت عايز تعمل سقوط مطر، يعني الجو فيه غيوم. طيب الخطوة الاولى هعمل ايه؟ هعمل كرييت لي نيو لاير جديدة، وعندي الفور جراوند كلر اللون الاسود، هعمل الت باك سبيس هملة باللون الاسود، وهاجي على الاوباسيتي هقللها من 100% هعملها 25%. 25% عشان تديني تأثير الغيوم. طبعا دي اسهل طريقة تقدر ان انت تضيف بيها غيوم على الصورة. دي الخطوة الاولى. الخطوة الثانية هعمل كرييت لنيو لاير جديدة. اللاير ديت هبتدي ان انا الونها بلون الباك جراوند اللي هو اللون الابيض، كنترول باك سبيس. هعمل ايه؟ انا عندي دلوقتي في الخطوة اللي انا هعملها عندي 3 خطوات هبتدي ان انا اطبقهم على اللاير. الخطوة الاولى اللي انا هعملها هروح على قائمة فلتر، هروح على نويز وهقول له اد نويز، يعني انا عايز ان انا اضيف تأثير التشويش على اللون الابيض اللي موجود عندي. هختار درجة التشويش يعني تكون في المنتصف، اوكي، او الديفولت، وهقول له اوكي. يبقى دي كده الخطوة الاولى. هروح على قائمة فلتر وهروح على بلير وهروح على موشن بلير عشان خاطر ان انا اعمل تأثير الحركة على النويز اللي انا عملته. هقول له اوكي. يبقى انا كده عملت النويز وعملت البلير عن طريق الموشن بلير. الخطوة اللي بعديها هروح على قائمة ايمج، هروح على الادجستمنتس، هروح على ليفلز عشان خاطر ازود درجة الغيوم على الصورة. طبعا هبتدي ان انا اتحرك من المؤشر ناحية الشمال ناحية اليمين لغاية ما الاقي ان الدرجة ممكن تكون كويسة، يعني ممكن 150. اوكي، وهقول له اوكي. طيب يبقى انا دلوقتي انا عملت اللاير دي طبقت عليها فلترين، اول حاجه النويز وبعد كده البلير، وبعد كده ابتديت اعمل ادجستمنت عمليه ضبط للصوره من خلال تغميق الدرجات الغامقه في الصوره، ووصلت بالليفل ل 150. طب الخطوه اللي بعديها ايه؟ الخطوه اللي بعديها ان انا اللاير ديت هكررها كمان مرتين، وهقول لك ليه انا هكررها مرتين. فعندي هكررها عن طريق كنترول جي، هعمل دوبليكيت كنترول جي. طيب دلوقتي احنا عندنا سكتين. السكه الاولى، هل انت عايز تعمل الصوره تكون فيها تأثير المطر والصوره تكون ثابته، ولا انت عايز تعملها الصوره تكون متحركه بتأثير المطر؟ هنعمل الخطوة الأولى اللي هي تأثير المطر في حالة إن الصورة تكون ثابتة. هاجي على كل لاير وهبتدي أختار في البلندنج مود هعملها لايتن. لايتن يعني إيه؟ يعني أنا هضيف إضاءة على الصورة مع دمج اللون اللي موجود مع لون الأساسي اللي هو لون الخلفية. هكرر الموضوع على التو لايرز اللي باقيين، هقول له لايتن، وهاجي على اللاير اللي بعديها اخر لاير هقول له ايه؟ هقول له لايتن. لو انت كده ملاحظ هتلاقي فعلا شكل تأثير المطر موجود على الصورة. الخطوة الثانية، لا انا عايز اعمل موشن في الصورة.
هعمل ايه؟ هرجع تاني البلندنج مود لكل لاير الى نورمال. هاجي على اللاير الاخيره وهقول له نورمال، وهعمل ايه؟ هاجي على اللاير الاولانيه وهقلل الاوباسيتي بتاعتها بدرجه كبيره، يعني هخليها مثلا على 15. هاجي على اللاير اللي بعديها هخليها على مثلا على 25. هاجي على اللاير الاخيره نخليها على 20. اوكي، يبقى انا دلوقتي لعبت في الاوباسيتي. يبقى انا لو عايز ان انا اثبت الصوره واخلي تاثير المطر بحيث ان هي تكون الصوره ثابته، هبتدي ان انا اشتغل على البلندنج مود، واختار من ضمن البلندنج مود لايتن او اي طريقه دمج اخرى تكون مناسبه. هعمل انا ايه هنا؟ هروح على ويندو، هقول له افتح لي التايم لاين، هقول له عندي اللاير الاولى فيها ايه؟ فيها الفريم الاول. هعمل كرييت نيو فريم، وهختار اللاير الثانيه واشيل من على اللاير الاولى. اقول له كرييت نيو فريم، هختار اللاير الثالثه وهشيل من على اللاير الثانيه. وهاجي على التوينز ان انا عايز ان انا اكرر الثلاثه فريم دول تاني، هبتدي اختاره وهقول له كرر لي الثلاثه فريم اللي انا عملتهم، وهقول له اوكي. هتبص تحت كده هتلاقي كرر لك الثلاثه فريم، بقى عندي 6 فريم. وهبتدي اشغل، هتلاقي فعلا تأثير اهو، تأثير سقوط المطر موجود عندك. كده احنا وصلنا في النهاية لعمل تأثير سقوط المطر. ارجو الدرس يكون سهل ويكون بسيط، وان شاء الله نتقابل في دروس مقبلة ودروس تكون مشيقة وتكون سهلة ليكم. مع تحياتي، دكتور هاني عبد الوهاب، تعلم لتكون الافضل.